بعرف هذا الفيديو ما راح يطلع، تعرفوا ليش؟ لأنه صار لي مدة طويلة ما صورت، بس رغم هذا الشيء أنا واثقة بمتابعيني إنه هن قدها وراح يخلوا هذا الفيديو يطلع. تعالوا نعمل مع بعض ترند الحطب. شايفين اللي بينضم لعائلتنا ويحط لنا like واشتراك هو هذا الورد بذاته. بنات انتوا كمان من معجبين الورد ولا لا؟ شايفين ايش قد حلوين؟ يا سلام لمتابعين اللي بيحبونا، انتوا حتى احلى من هالورود، شايفينها؟ انتوا حتى احلى منهم. بتشكركم كثير على محبتكم النا، وبتشكركم كل حدا سأل عنا. انا لما بلشت باليوتيوب الكل كان يقول لي اليوتيوب صعب، لا تبلشي فيه، شيء مستحيل، انت عم تدوري على شيء مستحيل. قلت لهم ما في شيء مستحيل طالما انا رح انزل فيديوهات على هاي الصفحة والباقي على الله. بتشكر كل حدا سأل عنا، بعرف انه نحن صرنا فترة غايبين عنكم، بس يعني بتعرفوا كل فترة الواحد بيمر بظروف صعبة بتتعب نفسيته، لهيك نحن حاولنا نبعد شوي عن هاي الأجواء ونرتاح، وحابين دائما نشوفكم الصورة الحلوة، ما حابين نزعجكم بظروفنا وبأمورنا الشخصية، فبعدنا شوي عن الشاشة بس لترتاح نفسيتنا قلنا بدنا نرجع. فمثل ما انتم شايفين كمان علي صار له فترة ما عم يصور ابدا، لانه مثل ما بتعرفوا هلا حكيتها الواحد يتعب نفسيته احيانا، بس الحمد لله عديناها طالما في رب العالمين مع الكل. بتذكر كل حدا سأل عنا. يلا تعالوا هلا مشوا، شو بدنا نعمل؟ بدنا نروح نجيب حلا الحطب انا وياكم والاولاد. شوفوا كيف صار الورد هلا، شايفين؟ انتو هالورود الحلوة انتو. بنات المكونات يلي بتلزم: حليب مكثف، قشطة، وبسكوت، وحليب بودرة. فتعالوا نجرب، إذا زبطت ما ننسى الشوكولا أهم. صار لهم أسبوع بالحبس، شو أسبوع؟ 8 أيام ما طلعوا. شوفوا هون كأنه طالعين من الحبس. شايفين الأجواء، الثلج، يا سلام يا سلام. شو بدكم تعملوا؟ مامي. ها مامي. يا شتي. يلا تعالوا مشوا، بدنا نروح هلا. تجون؟ تعالوا معي. شوفوهم ها. تعالوا مشوا نجيب هذا الحلا اللي صار ما احنا فيها. مشوا. تعالوا اختاروا معي اي نوع شوكولا بدنا ناخذ. ها عندهم انواع كثيرة، بس عجبني هذا. شوفوا هذا اللي فيه 90% كاكاو، شايفين؟ يا سلام يا سلام. جماعة ألمانيا هذا هو حليب المكثف. بنات ما راح اسوي كمية كثيرة، تعرفوا ليش؟ خاف ما يعجب الأولاد وآخر شيء أزتها، فأنا ما بدي أعمل شيء والنعمة إني أزتها. فخلونا نجرب أول شيء بكمية قليلة، إذا زبطت معنا بدنا نجربها بقى بكمية أكبر. جبت أنا هذا البسكوت، خلونا نضربها هلا بالخلاط. رح أجرب أول شيء علبة، تمام؟ أضربها بالخلاط نشوف كيف رح يطلع. لا تنسون تحمصون الحليب الجاف، ما بعرف أحمصها ولا لا، خلونا نجرب. رح أحمصها بس مو كمية كثيرة، كمية كثير قليلة رح أحمصها. يلا تعالوا. وهلا صار وقت شو؟ نحمص الحليب على نار هادية. أنا رح أساوي بس 3 معالق مو أكتر. بنات رح أحمصها على نار هادية عشان ما يحترق، أخاف إنه يحترق، تمام؟ فخلوني أحمصها هيك شوي شوي، خاف يخرب معي والله كثير خايفة. لا تعلوا الغاز، تمام؟ عشان ما يحترق معكم، لأنه هذا حليب مباشر بيحترق الصراحة. متحمسين معي على النتيجة؟ يلا تعالوا تنشوف كيف رح يطلع معنا النتيجة. بنات شوفوا، بنات شوفوا الشكل النهائي هيك صار. ما بدي اعملها اكتر، بخاف يحترق. شايفين؟ بحسوا اكتر من هيك حرام نكون تحمصوها، رح يخرب. الشكل يجنن. وهلا صار وقت شو؟ نفضي كل المكونات هون ونعجنها مع بعض. ويا بسم الله. واهم شي حليب المكثف لا تنسوها. شايفين المنظر؟ يا سلام عالجمال، عالإبداع، عالمنظر الخرافي. لا تنزلوها كلها دفعة واحدة يا بنات، نزلوها على شوي شوي، لا تشوفوا عندكم هون إذا تكثف تجانس المكون ولا ما تجانس. okay يلا لحد هون وكافي. وأهم شي القشطة يا بنات، القشطة لا تنسوها للقشطة. هنضيف القشطة كمان. يا ربي لا تخجلنا ويطلع طيب، أخاف ما يطلع طيب وعلي يضربها كلها براسي. وهلا بلش وقت شو؟ العجين. فبلش وقت انه نعجن كل المكونات مع بعضها. خليني اول شيء احطها بالملعقه لانه ما عندي كفوف. كلها منكم ليش ما خبرتوني اجيب كفوف؟ ها صار كذا مرة بقول لكم ذكروني اجيب كفوف، بس انتم ما عم تذكروني، مو ذنبي يعني. يا سلام يا سلام، الريحة دي بتقتل يا باشا، الريحة دي بتقتل. شايفين الشكل؟ شايفين ولا انتم مو شايفين؟ شوفوا لي اياها. بس بدها كمان شوي الحليب المكثف. شايفين؟ يا سلام يا سلام يا سلام لم، يا سلام يا سلام لم. شوفوا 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 الجمال، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال. بنات راح اعطيكم هاي المعلومة، ما حدا كان عاطيني ولا حدا ذكرها بالفيديوهات. حاولوا انكم تحطوا شوية زيت على الخشب قبل ما تفردوها. شايفين؟ اشوفكم الشكل تمام. قبل ما تفردوها حاولوا تحطوا عليها شوية زيت مشان شو طلعوا، مشان ما يلزق. شايفين؟ تعالوا هلا بقى بدنا نجرب ونسويها كيف رح يطلع معانا. لحد هلا منيح، خلي منظرها كمان يطلع حلو. ليه؟ إذا المنظر ما كان مشهي الواحد ما فيه ياكلها. لا ترقوها كتير، ندمت، بدي ارجع اعيدها من الاول. عيدوا المشهد، عيدوا المشهد. طلعوا بنات، شايفين؟ هيك ترقوها. حاولوا مثل ما خبرتكم ما كتير ترقوها، لأن أحس راح يطلع منظرها مو حلو. تمام؟ أحس هذا هو الحجم المناسب لها. شايفين كيف؟ أكتر من هيك حاولوا إنكم ما تعملوها رقيقة. تعالوا تنجرب، تنجرب التخين. وتارتتا. يلا تعالوا هلا بقى ندهنها. وهلا بلش وقت شو؟ وقت انه ندوب الشوكولا. تعالوا يلا بسرعة. حرية حرية، الغاز صار يعطيني انذار. حرية حرية، سامعين الصوت؟ ايش ما خشبتي بنات؟ شايفين؟ لازم ندوب الشوكولا منيحة. انا لسه ما دوبتها كلياتها. ها شتي، ها مامي، ها. شوكولاتي. شوكولاندي، was ist das؟ Das. حدا يفهمني شو هو شوكولاندي؟ شوكولاندي شو يعني؟ بلغة درجين شو بتكون يعني؟ يعني با شوكولاندي. فلافل. فلافل. وهلا صار وقت شو؟ على السريع على السريع ندهنها بالشوكولا. يا رب يزبط معانا وما تطلعنا بالخجلة يا ربي. كيف تتوقعوا رح يطلع؟ زابط ولا لا يا بنات؟ خليني اول شي هيك اعملها. okay، اول شي هيك نغطيها بالشوكولا. هلا تعرفوا شو رح اعمل؟ استنوا طولوا بالكم بس شوي علي، رح ابهركن. لازم ما يكون كله ساوي. ها شايفين بنات؟ هلا بدي اعمل عليها حركة تنشوف رح يزبط معانا ولا لا. اذا زبطت معانا انتو كمان اعملوها. شوفوا كيف. يا سلام يا سلام لم، يا سلام يا سلام لم. شوفوا الغاز عندي بلش ما عاد يسكت، نزل شوي ماء عليه صار عم مخي. هلا شو رايكم؟ بما انه الجو ثلج فخلونا شو نعمل؟ وهي حطيناها بالثلاجة، وهلا صار وقت نطالعها ونكمل باقي الخطوات. بنات شايفين؟ حاولوا انكم تقطعوها هيك، طلعوا تقطعوها بهاي الطريقة. يا سلام يا سلام، ما احكي لكم عن المنظر. طلعوا، خلينا نقطع الباقي وارجع لكم. شايفين الحشوة تبعها شلون؟ لا تقولوا لي مو مشهي، شي مشهي على الاخر. هلا صار دور نقطع الابيض ونكمل البقية كمان على هذا الشكل. قطعوها هيك، طلعوا بهذا الشكل. بدكم تعملوا حطب شوي يكون طويل حسب ما انتم حابين. okay، طبعا يا بنات الشكل هو بيحكي، انا ما راح احكي شيء. شايفين كيف طلع الشكل؟ الطعم ولا اروع من هيك. بنصح كل وحدة تعملها مثل ما خبرتكم. اللي انضم جديد لعائلتنا لا تنسوا تشتركوا معنا وتفعلوا زر الجرس مشان بس نفتح البث يوصلكم الاشعار، ولا كان تنسوا كمان تحطونا لايكات على الفيديوهات. بحبكم كثير، هلا بدي اقول لكم bye bye.